بعد أيام من غزو روسيا للأراضي الأوكرانية، وتحديدا في 28 فبراير 2022، وزراء الطاقة في دول الاتحاد الأوروبي عملوا اجتماعا استثنائيا عاجلا في العاصمة البلجيكية بروكسل لكي يناقشوا استعداداتهم لتبعات الغزو الروسي على سوق الطاقة الأوروبي، وذلك في ظل اعتماد القارة الأوروبية بشكل كبير على إمدادات الطاقة الروسية. واحد من كبار المسؤولين الأوروبيين الذي حضر اجتماعات بروكسل قال لفاينانشال تايمز البريطانية إن الأسئلة التي شغلت أذهان المسؤولين الأوروبيين وقتها كانت من نوعية: هل سنستطيع توفير الطاقة لإبقاء الأضواء في بلادنا مستمرة؟ هل سنستطيع توفير طاقة كافية لتدفئة المنازل في الشتاء؟ هل سنجد طاقة كافية لتشغيل المصانع؟ أهمية هذه الأسئلة تكمن في أن الاتحاد الأوروبي في تلك اللحظة كان يعتمد على روسيا في توفير حوالي 40% من احتياجاته من إمدادات الغاز الطبيعي، وهذا يجعل الاستغناء عن الغاز الروسي وتأمين إمدادات بديلة بسرعة شيء شبه مستحيل. ولكن رغم ذلك الأوروبيين استطاعوا الاستغناء إلى حد كبير عن الغاز الروسي، واستطاعوا أن يتجاوزوا شتاء 2022 دون التورط في كوارث. ولكن لا نستطيع أن نقول أن هذا مر دون ثمن أو تبعات قاسية، لأنه في حقيقة الأمر إسراع الأوروبيين تجاه الاستغناء عن الغاز الروسي وبحثهم عن إمدادات بديلة في أماكن أخرى في السوق ساهم في ارتفاع أسعار الطاقة في أوروبا لمستويات قياسية، مستويات أثرت بالسلب على المستهلكين الأفراد من ناحية، وعلى الشركات وبالأخص القطاع الصناعي من ناحية ثانية. هذه التأثيرات تظهر جليا في ألمانيا التي كانت إلى حد قبل الغزو الروسي أكثر دولة في أوروبا تعتمد على إمدادات الطاقة الروسية. ألمانيا نجحت في تجنب السيناريو الأسوأ في بداية الحرب مع انخفاض إمدادات الغاز الروسي التي انقطعت تماما لاحقا، لكنها رغم ذلك لم تستطع أن تتجاوز تماما آثار فقدان الغاز الروسي بالذات. هذه حقيقة تبرزها أوضاع الاقتصاد الألماني اليوم، وبالأخص القطاع الصناعي الذي يعتبر المحرك الرئيسي للاقتصاد الألماني. القطاع الصناعي الألماني الذي كان ولا يزال فخر ألمانيا يعاني حاليا تحت وطأة التكاليف المرتفعة التي تعتبر أحد روافدها الأساسية ارتفاع أسعار الطاقة. والمشكلة في حالة ألمانيا بالذات هو أن معظم صناعاتها الرئيسية هي صناعات استهلاكها للطاقة كثيف، وهذا يجعل الطاقة عنصر حاسم في تكلفة إنتاج المنتج. على مدار أكثر من 2.5 سنين، وتحديدا منذ انطلاق الحرب الروسية الأوكرانية، استطاعت الصناعة الألمانية بشكل أو بآخر المحافظة على تماسكها وتجنب سيناريو الانهيار التام أو التراجع تحت وطأة ارتفاع التكاليف، بعدما فقدت واحدة من أهم نقاط قوتها، وهي إمدادات الطاقة الرخيصة التي كانت توفرها روسيا. ولكن مؤخرا أصبح واضحا أن قدرة الصناعة الألمانية على التماسك والثبات أصبح محل شك، ويمكن أن يكون الدليل الأبرز على ذلك هو إعلان فولكسفاجن أكبر شركة لصناعة السيارات في ألمانيا في أوائل سبتمبر 2024 أنها تفكر في إغلاق مصنعين من مصانعها في ألمانيا، وهذه خطوة لم تحصل قط في تاريخ هذه الشركة التي يقترب عمرها من 87 سنة. وإقدام شركة بهذا الحجم على مثل هذه الخطوة يعكس حجم الورطة التي وقع فيها الاقتصاد الألماني، والذي بحسب رئيس الشركة الألمانية أصبح أقل قدرة على التنافس مع جيرانه، وهذا الذي دفع الكثير من الشركات الألمانية إلى التوسع خارج ألمانيا وتقليص عملياتها داخل ألمانيا. إذن ما الذي يحدث بالضبط في ألمانيا؟ ولماذا تعتبر أزمة خطيرة وتعكس مشاكل ضخمة يعاني منها الاقتصاد الألماني مؤخرا؟ هذا جزء مما سندردش فيه مع بعضنا في هذه الحلقة.
أنا عصام الخميري، وهذا هو البودكاست الذي تتعلم فيه اللغة العربية عن طريق الاستماع المكثف لمواضيع مختلفة في هذه القناة. في 31 أغسطس 2022 أعلنت شركة الطاقة الروسية غازبروم أنها تنوي قفل نورد ستريم 1 الذي ينقل الغاز الطبيعي من روسيا لألمانيا لمدة 3 أيام لغرض الصيانة. ولكن قبل انتهاء الأيام الثلاثة، وتحديدا في 2 سبتمبر 2022، أعلنت الشركة تأجيل إعادة تشغيل الخط لأنها اكتشفت مشكلة فنية أثناء الصيانة. طبعا هذه البيانات الروسية كانت تواجه بالتشكيك من قبل القادة الأوروبيين الذين كانوا يرون أن موضوع الصيانة هو مجرد حجة من الروس تمهيدا لقفل الخط بهدف الضغط أكثر على الأوروبيين الذين يعتمدون على الغاز الروسي. ولكن في النهاية الأوروبيين لا يملكون شيئا سوى الانتظار. المشكلة هي أن غازبروم عندما أعلنت أن إعادة تشغيل الخط سيؤجل لم توضح متى سيعود الخط إلى العمل. يعني فعليا استئناف عمل نورد ستريم أصبح معلقا لأجل غير مسمى لا يعرفه أحد إلا الروس. التحكم في الخط كان حصريا في يد الروس إلى أن تم تفجيره في نهاية نفس الشهر. في أواخر شهر سبتمبر تم تفجير أجزاء من نورد ستريم 1 ونورد ستريم 2 تحت بحر البلطيق. في البداية أصابع الاتهام وجهت لروسيا باعتبارها هي وراء هذه العملية التفجيرية، والمنطق وراء اتهام روسيا في ذلك الوقت هو أنها قامت بهذه الحركة في إطار استخدامها للطاقة كسلاح ضد الأوروبيين. ولكن هذا المنطق كان يتهاوى أمام منطق مضاد فكرته بسيطة جدا. ما الذي يجعل روسيا تقوم بتخريب بنيتها التحتية وتفجر أصل مهم بالنسبة لها، وهي خطوط نورد ستريم، في حين أنها إذا أرادت أن تحرم الأوروبيين للأبد من الغاز تقدر ببساطة أن تقفل حنفية الغاز من جهتها مثل ما حصل بالفعل. ولكن هذا لم يمنع ظهور روسيا باعتبارها المتهم الرئيسي. وفي هذا السياق ميخائيل بودولياك مستشار الرئيس الأوكراني فلاديمير زيلينسكي خرج وقال أن تفجير نورد ستريم هو عمل إرهابي خططت له روسيا، ووصفه أيضا بأنه عمل عدواني روسي تجاه الاتحاد الأوروبي. وهذا طبعا كان اتهام ينفيه الروس الذين اتهموا الولايات المتحدة أنها وراء هذا التفجير. المهم، في وسط هذه الاتهامات المتبادلة وفي ظل غياب أدلة واضحة هناك أطراف معينة تعرف الحقيقة. هذه الأطراف كانت تعرف من هو وراء هذا التفجير، وهذه الأطراف هي أوكرانيا، الولايات المتحدة، هولندا، وألمانيا. بدأت القصة في اجتماع حصل في نورد ستريم في 2022 ضم مجموعة من رجال الأعمال والعسكريين الأوكرانيين. في هذا الاجتماع تم طرح فكرة تخريب خطوط نورد ستريم التي تمثل شريان طاقة رئيسي بالنسبة لأوروبا، وهذه الخطة قد عرضت في ذلك الوقت على الرئيس الأوكراني زيلينسكي ووافق عليها. ولكن في الشهر الموالي مباشرة علمت الاستخبارات العسكرية الهولندية بالخطة الأوكرانية، وأبلغت الوكالة الاستخباراتية الأمريكية CIA، والتي بدورها أبلغت ألمانيا. وبحسب وول ستريت جورنال تواصلت المخابرات الأمريكية مع زيلينسكي وطلبوا منه إلغاء الخطة، وبناء عليه زيلينسكي طلب من قائد الجيش الأوكراني فاليزي زالوجني إلغاء العملية. ولكن يقال أن زالوجني تجاهل أوامر زيلينسكي وسمح بتنفيذ العملية. هذه العملية بلا شك كانت ضربة كبيرة لروسيا، ولكنها في نفس الوقت كانت ضربة لا تقل قوة على ألمانيا التي كانت تعتمد على الغاز الطبيعي الروسي. تخريب نورد ستريم 1 وإخراجه من الخدمة حرم الألمان من الغاز الروسي للأبد في وقت لم يستعدوا فيه لمثل هذه الخطوة. وبهذه المناسبة فقد كان مصدر إحراج للحكومة الألمانية التي بقيت لفترة متكتمة على المعلومات التي تحت يدها حول هوية منفذ التفجيرات بسبب خوفها من التعرض للإحراج أمام الشعب الألماني، والذي بالتأكيد
لن يكون سعيدا عند معرفة أن أوكرانيا التي تساعدها ألمانيا ماديا وعسكريا هي المسؤولة عن تخريب واحد من أهم مشاريع الطاقة التي تعتمد عليها ألمانيا. المهم، بعد تخريب نورد ستريم وإخراجه من الخدمة، أسعار الطاقة في ألمانيا زادت ووصلت لمستويات قياسية، خصوصا في ظل لجوء الألمان للاعتماد بشكل أكبر على الغاز الطبيعي المسال الذي يعتبر سعره أغلى بكثير من الغاز الطبيعي الروسي. المتضرر الرئيسي من ارتفاع أسعار الطاقة كانوا المستهلكين الأفراد والشركات. في نهاية 2022 وفي محاولة لتخفيف العبء عن الأفراد والشركات، البرلمان الألماني وافق على مشروع قانون يضع سقف الأسعار للغاز والكهرباء في ألمانيا تحت خطة قدرت تكلفتها ب100 مليار يورو. من وجهة نظر كثير من الأفراد والشركات، هذه الخطة لم تكن كافية، لأنه حتى في ظل وجودها أسعار الطاقة لا تزال غالية بالنسبة لهم، ولكن في النهاية هذا أحسن من لا شيء. وأعتقد أن الألمان أدركوا ذلك جيدا عندما أعلن وزير الخارجية الألماني كريستيان ليندنر في نوفمبر 2023 أن خطة سقف الأسعار ستنتهي بنهاية 2023 ولن يتم تمديدها. هذا القرار يأتي في إطار حرص الوزير الألماني على ضبط المالية العامة بأي ثمن. هو يرى أن الميزانية الألمانية لن تستطيع تحمل خطة سقف الأسعار لفترة أطول، وهذا بالمناسبة السبب الذي جعل وزير المالية يعترض على الخطة التي أعلنت عنها وزارة الاقتصاد الألمانية في مايو 2023، والتي كانت تهدف لتوفير الكهرباء بأسعار مدعمة للمنشآت الصناعية. كانت خطة وزارة الاقتصاد بأن تبيع الكهرباء للمصانع ب6 سنتات فقط للكيلووات ساعة لحد سنة 2030، ولكن بما أن تكلفة هذه الخطة كان يمكن أن يصل لحوالي 30 مليار يورو، اعترضت بعدها مباشرة وزارة المالية على الخطة، وقالت لوزارة الاقتصاد لا يوجد أموال متاحة في الميزانية لهذا الدعم. انسحاب الحكومة الألمانية من سوق الطاقة وترك الشركات والمصانع تتحمل أعباء أسعار الطاقة المرتفعة أثار أزمة كبيرة بالنسبة للصناعة الألمانية التي في معظمها صناعات كثيفة الاستهلاك للطاقة. وواحدة من أبرز الصناعات التي تضررت من ارتفاع أسعار الطاقة وارتفاع التكاليف بشكل عام هي صناعة السيارات الألمانية التي تعتبر أحد المحركات الرئيسية للاقتصاد الألماني. في 2023 صناعة السيارات الألمانية حققت إيرادات تجاوزت 564 مليار يورو. هذه الصناعة الضخمة سر نجاحها وتوسعها في السنين الأخيرة كان يعتمد بشكل كبير على عنصرين. الأول هو انخفاض التكاليف، وفي وسطها تكاليف الطاقة التي كان يحصل عليها الألمان بأسعار رخيصة من روسيا. والثاني هو مبيعات السوق الصيني الذي يعتبر أكبر مستهلك للسيارات في العالم. مؤخرا هذه الصناعة أصبحت تواجه مشاكل كبيرة في الجهتين: من جهة أسعار الطاقة المرتفعة والمستمرة التي مر عليها فترة طويلة وجهت ضربة مزدوجة قوية للصناعة الألمانية. من ناحية قدرة الشركات الموجودة بالفعل على الصمود تضررت، ومن ناحية ثانية رغبتها في التوسع داخل السوق الألماني قلت بشكل كبير. وهذا كان المنطق الرئيسي وراء القرار التاريخي الذي أعلنت عنه شركة صناعة السيارات الألمانية فولكسفاغن قبل أيام. في 2 سبتمبر أكبر شركة لصناعة السيارات في ألمانيا أعلنت أن مصانعها ال6 الموجودة في ألمانيا تنتج حوالي 500 ألف سيارة، أكثر من قدرة الشركة على بيعها. وهذا يعني أنه يوجد طاقة إنتاجية فائضة قيمتها 500 ألف سيارة أو غير مستغلة. وهذا يعني أن الشركة لديها مصنعين أزيد من احتياجها الفعلي. وفي مثل هذه الوضعية يكون للشركة أحد خيارين: إما أن ترفع إنتاجها وتستغل الطاقة الفائضة، أو أن تغلق المصانع الزائدة عن احتياجها وتسرح العمال لكي لا تكون التكلفة وعبء بدون فائدة. بالنسبة للخيار الأول الذي هو خيار رفع الإنتاج، تقول الشركة أنه غير متاح. أرنو
إنت ليتز المدير المالي لفولكسفاغن يقول أن المشكلة ببساطة هو لا يوجد سوق متاح للإنتاج الزائد. نحن لدينا فترة نصرف أموال أكثر من العائدات. عدم وجود سوق متاح لفولكسفاغن يعكس في الحقيقة مشكلتين. الأولى هي ارتفاع تكاليف الإنتاج بالنسبة للشركة الألمانية بشكل أثر بالسلب على قدرتها على التنافس، خصوصا على المستوى الدولي. مثلما تعرفون أن عنصرين من أهم العناصر التي تؤثر على التكلفة خصوصا في حالة صناعات كثيفة الطاقة، أولا الأجور، وثانيا أسعار الطاقة. منذ زمن طويل ألمانيا معروفة بأن أجور العمالة فيها أعلى بالمقارنة مع غيرها من الدول الأوروبية. وفقا لتحليل قامت به الجمعية الألمانية لصناعة السيارات، يعتبر أجر العامل في صناعة السيارات في ألمانيا في 2023 كان حوالي 62 يورو في الساعة، وهذا بالمقارنة ب 23 يورو في الساعة في صناعة السيارات في التشيك، و29 يورو في الساعة في نفس الصناعة في إسبانيا. الصناعة الألمانية تصبح في وضع أصعب عندما نقارنها بالشركات الصينية. لن نقول لك داخل الصين، وإنما داخل الاتحاد الأوروبي بحد ذاته. على سبيل المثال، BYD الصينية تبني حاليا مصنع في المجر لكي تستطيع من خلاله التصدير للاتحاد الأوروبي بدون جمارك. في المجر فيها متوسط أجر العامل في الساعة 16 يورو فقط. مسألة الأجور تعطي لمنافسي شركات السيارات الألمانية ميزة تنافسية عالية. منذ زمن طويل كانت صناعة السيارات الألمانية تستطيع التعامل مع هذه الميزة وتتغلب عليها بشكل أو بآخر في ضوء امتلاكها لميزة مقابلة حاسمة، وهي انخفاض أسعار الطاقة. عندما حدث ما حدث وأسعار الطاقة ارتفعت بعد الحرب الروسية الأوكرانية، المنافسين الأجانب لشركات السيارات الألمانية أصبحت لديهم الميزتين: ميزة الأجور المنخفضة وميزة أسعار الطاقة الرخيصة. على مدار الفترة السابقة، فولكسفاغن كانت تحاول استيعاب التكاليف المتزايدة بشكل أثر بالسلب على هامش ربحيتها الذي انخفض بشكل كبير، ولكنها مؤخرا صرخت وقالت لن نستطيع التحمل أكثر من ذلك. وجود العمليات الإنتاجية للشركة في ألمانيا أصبح عبء عليها يشدها للخلف ويصعب عليها المنافسة. هذا الكلام قاله بوضوح أوليفر بلوم الرئيس التنفيذي لفولكسفاغن في إطار تبريره لتفكير الشركة في خفض التكاليف من خلال إغلاق مصانع وتسريح موظفين في ألمانيا والتوسع في دول أخرى بدلا من ألمانيا، وقال إن ألمانيا بشكل خاص تعود إلى الوراء من حيث القدرة التنافسية. وكلام هذا الرجل في الحقيقة ليس بجديد. مؤخرا وفي ظل التطورات السلبية المحيطة بالاقتصاد من نواحي كثيرة، أصبح هناك قناعة لدى عدد كبير من الشركات الألمانية أن مستقبل الاقتصاد الألماني على الأقل في المدى المنظور ليس أفضل من الحاضر، وهذا انعكس على خططها المستقبلية. في أغسطس الماضي، غرفة التجارة والصناعة الألمانية نشرت استطلاع رأي أوضحت فيه أن حوالي 37% من الشركات الألمانية تفكر إما في خفض الإنتاج أو في الانتقال لخارج ألمانيا. هذه النسبة في السنة الماضية كانت 31%، والسنة التي سبقتها في 2022 كانت 16% فقط، يعني أن كل سنة أسوأ من التي قبلها. نقطتين إضافيتين أشار لهم نفس الاستطلاع. الأولى هي أن حوالي نصف الشركات الصناعية كثيفة استهلاك الطاقة في ألمانيا تدرس خفض إنتاجها في ألمانيا أو الانتقال إلى دولة أخرى. والنقطة الثانية هي أن ثلثي الشركات الصغيرة في ألمانيا تقول إن قدراتها التنافسية معرضة للخطر في ظل ارتفاع أسعار الطاقة. وهذه النقطة تأخذنا إلى العنصر الثاني الذي كان أحد الأسباب الرئيسية وراء نجاح وصمود صناعة السيارات الألمانية، وفي عمقها فولكسفاغن. شركة فولكسفاغن يا أصدقائي إلى وقت قريب كانت تبيع ما يقرب من نصف إنتاجها في الصين، يعني في 2019 على سبيل المثال 40% من إنتاج الشركة الألمانية اشتراه الصينيين. في السنوات الأخيرة خسرت فولكسفاغن جزء كبير من السوق الصينية،
وهذا يرجع إلى عوامل كثيرة، أبرزها الصعود المذهل والسريع لشركات السيارات الصينية وعلى رأسها BYD. صعود BYD كان على حساب فولكسفاغن الألمانية وتويوتا اليابانية، والمدهش في الأمر أن BYD بعدما استولت على السوق الصيني وتصدرته توجهت لمنافسة الأوروبيين في أسواقهم الخاصة. أمام هذا التوسع السريع والمذهل للمنافسين لفولكسفاغن الألمانية، رأت أن استراتيجيتها لا بد أن تتغير في أسرع وقت ممكن، حتى لو استلزمت هذه التغييرات إجراءات قاسية غير مسبوقة، لأنه بكل بساطة البديل هو نهاية فولكسفاغن خلال 2 في حال استمرار الوضع كما هو عليه. الخطوة التي أعلنت عنها فولكسفاغن الألمانية مثلت صدمة كبيرة بالنسبة لقطاعات واسعة من الألمان، وهذا ليس فقط لأن فولكسفاغن منذ بدايتها مصدر للفخر الألماني، ولكن لأنها أيضا تعتبر من أكبر مشغلي العمالة في ألمانيا. عدد موظفي الشركة الألمانية يقترب من 650 ألف موظف، 300 ألف موظف منهم تقريبا يعملون في ألمانيا، وجزء من هذه العمالة تفكر الشركة في الاستغناء عنهم في ظل رغبتها في إغلاق المصانع التي يعملون فيها، والتي ترى أنهم يمثلون زيادة عن احتياجاتها. نتكلم بشكل أساسي عن مصنعين، مصنع سيارات ومصنع قطاع غيار. ولكن على عكس غيرها من الشركات التي تستطيع تسريح العمال بجرة قلم، فولكسفاغن لا تستطيع الاستغناء عن عمالها بسهولة. الموضوع جدا صعب. في سنة 1994 الشركة الألمانية مضت على اتفاق نقابي يمنعها من الإقدام على تسريح عمالها بشكل إجباري. هذا الاتفاق قائم وساري إلى حد سنة 2029، وفي ظل وجود هذا الاتفاق إدارة فولكسفاغن لن تستطيع الاستغناء عن العمالة بدون موافقة اتحاد العمال في الشركة على تغيير أو تعديل أو إلغاء الاتفاقية. شركة فولكسفاغن حاليا تستطيع أن تغلق أي مصنع هي تريده، لكنها لن تستطيع فصل العمال أو تسرحهم إجباريا، وهذا يعني أنه حتى لو أغلقت المصانع فالعمال الذين يعملون فيها على ذمة الشركة، وبالتالي هي ملزمة بدفع رواتبهم. في الوقت الحالي لا توجد مؤشرات على اتفاق بين إدارة الشركة وممثل العمال، وخصوصا أن النقابة الممثلة لعمال الشركة ترى أن الإدارة الفاشلة هي سبب الوضع المالي الصعب للشركة، وهذا ما تنفيه الإدارة التي تشير إلى أن أسباب الوضع الحالي خارجة عن إرادتها، وأن استمرار عملياتها الإنتاجية في ألمانيا بنفس وضعها الحالي أصبح غير قابل للاستمرار. وبالتوازي مع خطتها لتقليص عملتها في ألمانيا، فولكسفاغن تضخ مليارات الدولارات في مشاريع توسع من خلال إنتاجها في دول مثل الولايات المتحدة والصين. في الحقيقة ما تفعله فولكسفاغن ليس بجديد. شركة BASF الألمانية التي تعتبر أكبر منتج للكيماويات في العالم هي أيضا قامت بنفس الحركة منذ زمن قريب، وأغلقت جزء من منشآتها الصناعية في ألمانيا وتوسعت خارجها. والخطير في الموضوع هو أن ارتفاع أسعار الطاقة ليست هي المشكلة الوحيدة التي تهدد الاقتصاد الألماني. الألمان لديهم مشكلة ثانية خطيرة، وهي النقص الشديد في العمالة الماهرة والمدربة المتاحة في الاقتصاد. هذا النقص يزيد من تنافس الشركات على الموظفين، ويدفعهم لرفع الرواتب بشكل يصب في النهاية في خانة التكاليف. في هذا الإطار بعض السياسيين الألمان نادوا مؤخرا بضرورة الانفتاح بشكل أكبر على المهاجرين، والسماح للاجئين الموجودين بالفعل على الأراضي الألمانية بالعمل، ورفع الحظر المفروض عليهم لكي يسدوا ولو جزء من الفجوة الموجودة في سوق العمل التي تتزايد كل سنة عن التي سبقتها، في ظل تناقص عدد المواليد وبالتبعية تناقص أعداد الألمان المنضمين لسوق العمل. وهذه النقطة تأخذنا لسؤال الحلقة: حسب رأيك، هل من الممكن أن تعتمد ألمانيا في المستقبل مرة أخرى على الغاز الروسي الرخيص لتعيد لقطاعها الصناعي الميزة التنافسية الكبيرة التي فقدها بفقدان الطاقة الروسية الرخيصة؟ وهل هذا يمكن أن يحدث في ظل وجود الرئيس الحالي فلاديمير بوتين في السلطة؟ سأتابع معكم إجاباتكم في التعليقات. شكرا لكم،
نراكم في حلقة جديدة قريبا.